شا. واحد ال vlog اخر، انتم كتشوفوا كما تشوفوا خدينا كاميرا. السلام عليكم، في ال vlog عاوتاني ثلاثة وجه جديد. حسن، السلام عليكم. وبعدا قبل ما نبداو، رمضان الشمس باقي بكري، 6 رمضان دابا، الله لا حسيت. عنقوني عنقوني كيف العادة عنقوني. باش نقول لكم، هذاك ال vlog اللي فات راه عاودناه، طرنا فيه واحد ال plan مع استعملنا فيه المزيكا وكذا. ديك المزيكا ما عرفتش واش محمية ولا droits d'auteur، ما عرفتش، وال vlog اللي شافه باس داكشي علاش راه حيدناها وعاودناها حنا. المهم الا شي نهار راه ما عاد تعاودش هاد ال problème، ولكن شي نهار طرا شي حاجه. على ميدل. راه حنا شهرنا ليه اغنية راه بلا واش كاع. المهم نرجع. شو تقول لكم، اليوم خرجنا بكري وفي رمضان وفي الصباح قلبوا على خدمة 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 خدمة، قلبوا على خدمة وفي المغرب. المهم الواحد يتوكل على الله ويقول بسم الله ويخرج. انا خارجين كنديروا شوية ديال البحوث ديالنا وكذا، مازال ما وصلناش لاول موقع. رجعنا لكم. واحد البحث. شوية نتاع العيا. المهم شوية ال batterie بزاف ديال العيا. ال batterie وصل ليا 72%، ما قدرتش مازال نكمل. بقاش العطيل. عرقنا. باش نوريكم les abdos بلا ما وراهم الدراري، وراهم باش حسن لك. المهم مشينا سولنا، خدينا فكرة على وسديت الصدفة الاخرانية ديال القميجه باش ندخل نسول. هذا بعدا ما عمرني سديتها. غادي عندهم زعما مهدف، زعما ديك اللعيبة ديال ولكن سد القميجه. كتدخل على بنادم ديك الدخلة. هذا المنبر الله ياخذ فيك الحق اخويا حسن، راه هو داك التات. هو هذا عرفتي قال لك ديك اللعيبة ديال الرباطيين تيقلبوا. قلبنا. قلبنا قلبنا. فينا ما نديروها في 25 دقيقة نص ساعة، ضربنا واحد الطواله اسطورية. حاجة عاوتاني الحاج راه واش يشوف فينا السلامة الحاج. وبغيت نقول لكم واحد الحاجة، هو بنادم ديما خاصو يبدا يقلب، ما يبقاش جالس في دارهم، يخرج يتوكل على الله. راه صحابنا في الاول خارجين حنا بوحدنا. شي تيبان لك امه ديال سيدنا محمد في الطوبيس غادي تيخدم. من هذا المنبر تنقول الله يحسن العوال دوك البنا يا خويا، دوك الناس اللي تيعاونونا النظافة، تحية لهم. ما بغاوش يديروا vlog. شابو تماك مع ال vlog اصاحبي، واش يديروا معاك vlog صافي. دابا حنا مازال هابطين تنقلبوا وداكشي كامل كيطلبوا السيفيات، حنا بغينا غير ناخذوا فكرة، عارفين السيفيات المرة الجاية ان شاء الله. راه عرفنا بلايص فين خاصك تشوف، المهم كتديروا بحث وصافي. ان شاء الله. دابا direction عاوتاني غادي نهبطوا لل centre نشوفوا شي بلايص تما عاوتاني centre ville. المهم عاوتاني ما تنساوش l'objectif ديال 100 abonnés، 100 abonnés. partage، share اصحابكم. المهم تنتلاقاو باش ما نطولش في ال vlog بزاف، تنبغيش نطولها، بامكاني نشد معكم هاد الشارع كامل، ولكن يلاه تنتلاقاو دابا شوية. وحنا وصلنا مريحين. شوف اختيار فرحان اختيار. واحد ال vlog اخر، انتم كتشوفوا كما تشوفوا خدينا كاميرا كما كتشوفوا. قولوا بالصحة. قولوا بالصحة. الله يحفظكم. انتم حنا ان شاء الله. كاين هذا راه ال chantier هذا مازال عاد كنفكروا باغيين على حساب ما عطاونا بنادم اللي عطانا الافكار ديالو وكذا، وكما فكرنا حنايا GoPro الا شكون مزيانه هذه مستملحات. حسن. حسن. يلا خوتي بحال راه عرفتي راجع للدار دابا كيبان لي شي كاس ديال الماء. الصيام ديال بصح وحق الله. ترى الصيام ديال بصح اصاحبي ما البنات. راه فايقين ما تضربش امك كاع ما تضربش. عرفتي فايقين، فقت انا نعست مع 5، فايق مع 8 ولا مع 9، فقت مع 9. عيش مختار الا شي عطلتي 10 ودقيقة كيمشي، خصك تولي تابعو كتصوني فين مختار. الوقت الوقت. الوقت هو الوقت صراحة. وهادشي راه واحد النهار طويل والشمس والبطبوطة ديال راسي طابشة صاحبي. كاع المشاعر كامل. الله. المهم فهمتي، رجعنا دابا للدار مريحين. دوك الملحدين راه صراحة مبرعين، والله الا مبرعين. دزنا من حدا ماكدو قبيلة، شوف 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 شوف، دزنا من حدا ماكدو، بنادم بنادم مريح ماكدو، شاد لك برجر ديالو. المشكلة وين خرجنا من ماكدونالد كلشي كيشوف فيه. والله خرجنا واحد المرة دايسه هي ولادها عنقاتهم بحال فهمتي الكفار يمرون من هنا. اجي انا خوتي كدير. حنايا عندنا شي هذا راه موضوع مهم، عرفتي راه كيهضر عليه كلشي دابا صراحة. الحكومة المسبق وحاجه اخرى نحيدو من هذيك الطائفية وكذا، صافي بنادم تقبلو كيف ما بغا يكون شغلو هذا، ما غاديش واش دابا انت اللي غتحاسبو؟ ولا واش ما تحاسبوش انت، ماشي شغلك، خليه يدير اللي بغا، ما عندك ما دير ليه، صافي. انا فهمتي. دابا واخا تمنعو راه هو غادي ما عنده ما يدير. عرفتي والطائفية هذه المشكلة ماشي حتى في دين واحد اخر، كتلقاها بيناتنا. حنا في المغاربة عاوتاني واحد الحاجة كنشوفوها بين المغاربة هي ان بنادم ما عنديش مع ندوي الاخر، ان بنادم كما حنايا المغاربة فين واحد القضية، ماشي حنا ما عندناش الحمد لله ديك، عندنا المهم بلاد غالبية المسلمين، ما عندناش مشكل ديال الاخر ديال الشيعي ولا سني ولا المذاهب ولا، عندنا واحد المشكل اخر هو ديال الاخر بنادم منين جاي، بنادم كان وجدي صحراوي وشلوح، عندنا بزاف ديال الشلوح، عندنا زايان سواسة. بنادم كنديرو حنايا كنكلاسيو دابا une fois بنادم كنعرفوه من شي قنت كنبداو نديو عليه واحد stéréotype ياك. Stéréotype. المهم بنادم ما خاصكش تحكم عليه كما كان هو، ما فين ما كان، ماشي جا من واحد البلاصة صافي كتعرف لا انت شي حاجة خايبة صافي راه بنادم راه صافي. ناخذ واحد المبدا ان هذاك السيد اللي واقف قدام تسمعوه هضر بالدارجة صار مغربي صافي، وما عمركش غتسول بنادم منين. اللي تيهمك واحد الحاجة هي شنو غادي يعطيك ديما، شنو غادي يعطيك بنادم وشنو غتستافد منه، ماشي تقولوا هكا انتهازي ولا شي حاجة، لا زعما داك بنادم اللي ماشي عادي، ماشي جاي واحد غيخرج عليك ولا شي حاجة، يعني بنادم اللي واقف قدامك ماشي شي واحد اللي خايب، واحد مزيان غادي تستافد منه انت معلومات ولا شي حاجة وانت هو يستافد منك صافي. ما فيها باس بنادم عشان ياخذ الاحتياط ديالو، ماشي عاوتاني اي واحد، ماشي كلشي زوين في هذا العالم هذا، كاين الزوين وكاين الخايب. راه دابا لاحظت واحد الحاجة، كاع البرامج لا كنتو كتمتبعين MBC وكذا، كاع البرامج كاع كاملين اللي كاينين دابا كيهضروا على هاد المشكل وهاد كذا، المشكل ديال الشيعة والسنة المشكل حنايا، والحمد لله حنا في المغرب ما عندناش داكشي بين التعصب بين الاديان، لا هذا وفهمتي، وغادي نتجاوزوه ان شاء الله، فهمتي. نحن ننط فوق العقبات. المهم دابا كانت هادي واحد عرفتي راه حنا دابا فيلا دي حسن، هادي فيلا دي زار، هادي كما كتشوف واحد ال PC راه هو متورات، هادي les examens اخوتي دعيو معانا في la fac، هادي دعيو معانا، هذيك الصناعة التقليدية من يدي حسن، ياك حسن شكرا. دوش عليه هذاك راه مسطي. المهم هذه كانت واحد الفقرة نتاع الاخر ديال النقاش ديال المستملحات، ديال المستملحات، la fin، نهاية الاخر، صنع سلا جديد. شوف خشار تقاد بلا ما خشار تقاديش، ما بقاش كيهضر مخشار كاع، راه ايوا عرفتي راه فمي نشف كلي نشفت صافي تقاديت l'ATP حبس. لا حول الله صافي، لا حول الله مابقاش الرق صراحة. الله يعيش صح النشفه والله البلاد هذه الشمس ما حملناش، ما حملاتها اللي تاكلي فيها الشمس فرقع والله حتى ما كرهتش في هاد اللحظة شي ثلج صح معاك حل الراس صح. هادشي شاد الافعال تيدير نشوفوا النص ديال الكاس العالم جاي في الطوبيس واحد صراحة الطوبيس والله الا تنقولوها دائما كون كانوا كيديروا شي سيتكوم بحال هكا، يديروا هذاك شي كاميرا في الطوبيس ويبداو يجمعوا اللقطات ويبداو يلوحوا، راه شي مواقف راه عجيب. انا ما عجبنيش واحد الديكور، ما بغيتش ندخل، ما بغيتش هبط واحد خونا ما بغاش يوقف، ما عرفتش واش ما بغاش، ما فهمتش انا بعدا كاع علاش دابز مع الشيفور جا مع الصب شحال هو واقف في ال terminal شوية، خونا هبط ما بغاش يوقف ليه، مشى الشيفور زاد. يلا وقف واحد ال feu rouge باش يدوزو شي ناس، داك خونا جا من ديك الشرجم دخل عليه ضربوه ب plaque، الراجل كبر منه ما عرفتش شحال. حشومه، ماشي العمر ديالو شحال ولا راه حشومه كاع. هو ما تعرف العمر ديالو. شي هذاك ولا ما وكليكش، وقبل ما تدوي معاه شوف الخدمة اللي عنده. النهار كامل هو خدام والمعيور. صراحة. صراحة. المهم مشى لهنايا. المهم مشى لهنايا. صافي نكونوا سالينا vlog، نهار طويل، قلبنا على خدامين، ضربنا دويره، ريحنا، استرحنا، هذا هو النهار ديالنا. حسن. التقرير الاقتصادي والمالي ديال المشروع قانون المالية لسنه 2011. المهم مشى لهنا، غادي نكونوا سالينا ال vlog. To another day. To another vlog.